حياكم الله، اهلا بالحلاوه، اهلا، حياكم الله، نورت الصبح يا حاج، ما شاء الله تبارك الله، والله نتشرف بحضوركم يا حاج، تفضل تفضل يا حاج، تفضل يا حاج، تفضل. حياكم الله، تفضل يا حاج، تفضل تفضل يا حاج، حياكم الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، اهلا يا حاج، اهلا اهلا، شرفتونا يا حاج، حياكم الله، حياكم الله، تفضلوا، اهلا اهلا، الرحمن استريح، اهلا باحفاد رسول الله، استريح يا حاج، ما شاء الله، ما شاء الله، اليوم كذا الرحمن، اهلا، تفضلوا يا حاج، ما شاء الله، ما شاء الله، تفضلوا يا حاج، تفضلوا، حياكم الله، ما شاء الله تبارك الله، تفضلوا، حياكم الله، استريح، بسم الله، هنا ايوه هنا، ما شاء الله، ما شاء الله، اهلا بضيوف الرحمن، اهلا اهلا بالحلوين، اهلا، تعالوا يا حاج، استريح يا حاج، تعال يا حاج، تعال يا حاج، اجلس الدرجه الممتازه، الصلاه على النبي، استريح يا حاج، تفضلوا تفضلوا يا حاج، حياكم الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، حياكم الله، اهلا بكم الرحمن، اهلا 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 بالجميع، حياكم الله، تفضل يا حاج، تفضل تفضل يا حاج، حياكم الله، تفضل يا حاج، تفضل تفضلوا، حياكم الله، اهلا بضيوف الرحمن، اهلا اهلا، والله نورت الصفر يا حاج، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، اهلا يا حاج، اهلا، تفضل يا حاج، تفضل تفضل هنا، تفضل تفضل، حياكم الله، اهلا بضيوف الرحمن، اهلا، تفضل يا حاج، اهلا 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 بالحلوين، اهلا، معليش سنه معليش، اهلا يا حاج، اهلا باحباب رسول الله، اهلا بالحماس، هنا فين حياكم الله، حياكم الله، يا حبايب، يا حلوين، تعال يا ولد، كملت عندك؟ لا كملت، خلص، يا حبايب، يا حلوين، حامد، عندك مويه؟ معايا مويه، كمل يا ابن الحلال، خلص، يا حبايب، يا حلوين، مفطرة صائما فلو أجر ولو على شق تمرة ولا عذراء ولا بزقة لبن، كل واحد عامل له ايه؟ طبعا امال ايه؟ تجارة مع الله سبحانه وتعالى. وعيش ولا لما بعد تفضل يا حاج، اهلا بالحلوين، اهلا